اخواني المغاربه، السلام عليكم. حنا ولينا مباحين، حنا مغاربة ولينا مباحين. اللي جا كيدير فينا ما بغى، ودابا كيستحمرنا بواحد الاعتذار غادي نقراه لكم وما غنزيد حتى شي حرف من عندي وغنجاوبوا عليه. فيه بزاف ديال المغالطات، فيه بزاف ديال المغالطات، وهذاك الاعتذار مردود على وجهه، غير مقبول بالنسبة لي انا، غير مقبول يعني الاعتذار، لانه كيستحمر المغاربة من بعد ما هانهم في الملعب. دابا ناض هان المغاربة في الملعب وعطاهم العضو الذكري ديالو. قال للمغاربه: هاكو ها ما تسواو المغاربه، والمغاربة ها ما تسواو، ها ما تسواو، ها ما تسواو المغاربه، لانه دار ما هي مرة ما هي جوج، عاودوا كرروا وكرروا وكرروا باش نكونوا واضحين. عطى للمغاربة حجروا باش نكونوا واضحين. لا، لحقاش خاص هادشي يتقال. علاش؟ باش نفهموا الفظاعه ديال المشهد اللي وقع، الفظاعه ديالو. اخوان المغاربه، عطيونا الراي ديالكم في التعاليق، انا كنجاوب على التعاليق. عطيونا الراي ديالكم في هادشي في التعاليق، وما تبخلوش بواحد ال like. واللي مازال ما مشتركش، هذه الفرصة ديالك باش تشترك وتستاسيوني هنا في هذه القناه. تبارك الله عليكم. دابا حنا قلت لكم ولينا مباحين. كيفاش حنا ولينا مباحين؟ حيت دابا كلشي، دابا الاعلام كلشي كيشوفوا، كلشي كيبان، كلشي كاين. دابا ملي كتكون الجزائر كنلعبين فرقه مع الفرقة في الجزائر، فرقه مغربي مع الجزائر، ما كيعلقوش لنا ال drapeau ديالنا، كيوقع والو. ملي كيبادلوا les capitaines، هذا كيشد ورقة ال drapeau ديال المغرب كيتخبى، ما كيوقع والو. ملي شدوا لينا الدراري ديال اقل من 15 سنه، شتفوا عليهم، ضربوهم، ضربوهم، ولاد كونفولا، ضربوا اللاعبين المغاربه، ضربوهم، ضربوهم امام مرأى ومسمع العالم وامام دوك الدركيين اللي كاينين تما، رجال الامن، وما داروا والو، ما وقع والو، ما وقع والو، ما سمعنا حتى شي حاجه. ملي كيجيك لاعب مصري اسم ديالو شحاته، شتف على الراس ديال اللاعب ديال الجيش الملكي مغربي، شتف ليه على راسو وما بغاش يعتذر، بالعكس بغى يزيد يتعنف معاه، ما وقع والو، ما وقع والو، راه باقي تيلعب. ملي كيجي لاعب جزائري كيلعب في البطولة المغربيه، وفاش غادي يلعبوا ماتش مع اتحاد العاصمه، حيد الخارج، حيد ال drapeau ديال المغرب، حيدو، حيت هو كيكون بحال الصقه لاصق بالسخون، قشرها، حيدها من ال tenue، وما وقع عليه والو، راه باقي تيلعب. فهمتي؟ يعني انسان ما كيعترفش بالمغربيه ديالك، كيهينك، لان العلم راه من السيادة ديال المغرب، راه شي حاجة سياديه. العلم راه ما خاصوش يطيح، ما خاصوش يقيس الارض. العلم هو حيد وما معترفش به، ما وقع ليه والو. هذه هي المصيبة الكحله. اش كنقول لك؟ حنا ولينا مباحين. دابا جا هذا عطى المغاربة حجروا، عادي، ولات المسالة عاديه، صافي داكشي. حنا غنبداو نتاقلموا مع هاد المسائل. حنا من دابا قدام اولي داكشي عادي، غنبداو نتاقلموا. حنا خاصنا نبداو نتاقلموا. حنا اصلا واقيلا ال défaut فينا حنا، ما خاصنا نتماشاو مع هاد المسالة هادي. فهمتي شنو نوصل لك؟ مثلا ديك ديال الجزائر خاص يكون واحد الاعتراض وحد في الكاف، الفيفا، صعدوا الاكبر سميتو، يكون بلاطوات في المغرب نهضروا على المسالة هذه، انها ضد القوانين ديال الفيفا وانها مخالفة الاعراف ديال الكره، وخاص نعرفوا بها العالم بجميع اللغات، نهضروا بجميع اللغات ونشوهوهم في هذه المسالة اللي كيديروا ديال ما كيهزوش ال drapeau ديال المغرب. اش بيننا وبينكم؟ حنا كره تحت اللواء ديال الكاف او اللواء ديال الفيفا. علق لنا ال drapeau ديالنا، اش غيوقع لل drapeau ديالنا؟ واش كتخافوا من ال drapeau ديال المغرب حتى الدرجه؟ ولكن ما كنشوفوش واحد رد فعل، حتى الا كان واحد رد فعل، ولكن داكشي في القنوات الرسميه، ولكن ما كيبانش. الاعلام خاص يبان في الاعلام والناس تتكلم على هذا الشيء هذا. ملي ذاك اللاعب الشيبي، ماشي الشيبي، ذاك اللاعب شحاته المصري، شف على اللاعب ديال، شف عليه على راسو وهو طايح، كون كان واقف ما تقدرش تقرب ليه ويكون واقف، طايح وشفتي على راسو، ما وقع والو. ملي اللاعب الجزائري ديال الاولمبيك اسفي قشر العلم ديال المملكة المغربية اللي ماتوا عليها جدادنا، اللي ضحوا عليها بالروح ديالهم وماتوا في سبيل هذه الارض، يتحيد لها العلم. شكون انت؟ واخا تكون مارادونا، شكون انت؟ شكون انت؟ شكون انت يتحيد العلم؟ ما باغيش العلم المغربي، ما تجيش تلعب في المغرب. سير لتركيا، سير لمصر، سير سير سير، الله فين تمشي، ما تلعبش في المغرب. هنا هذيك العلم راه ماشي ديال الرئيس ديال اولمبيك اسفي ولا ديال فريق اولمبيك اسفي، ولا هذيك العلم ديال المغاربة كاملين، داخل الوطن وخارج الوطن، حتى الناس اللي ماتت والناس اللي مازال ما جاتش كيمثلهم هذاك العلم. الناس اللي مازال ما تزادتش راه كيمثلهم هذاك العلم، الناس اللي ماتت راه كيمثلهم هذاك العلم. الناس المهاجرين كيبثوا هذاك الاعلام. كيفاش ما تحيدها؟ كيفاش تحيدها؟ كيفاش هذا الخبث هذا؟ ولكن كيدوز داكشي عادي. عاود دابا جا واحد عطانا حجرو، صافي عادي، صافي عادي. عاود دابا كذا واحد الاعتذار، انا نقرا عليكم الاعتذار ديالو. اعتذار كيستحمر المغاربه، كيستحمرنا. شوف، ما كنقولش كيستحمرنا هاكا باش نقولها، والله العظيم كيستحمرنا، والله العلي العظيم. حتى ما عرفتش واش حنا عندنا ودنين طوال، ما عرفتش ولا عندنا قرون ولا ما عرفتش، كيحس كيستحمرنا. انا نقرا عليكم اش قال، ما غنزيد حتى شي كلمه. واسمع لي دابا الاعتذار ديالو التافه، الاعتذار ديالو اللي دارو في الانستغرام: الى الجامعة المغربية لكرة القدم، والى نادي نهضة بركان، والى نادي الرجاء الرياضي، والى جميع المشجعين والمحبين لكرة القدم، ان اقدم اعتذاري الصادق للاحتفال الذي اعتبر مبالغا فيه. شوف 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 القالب، شوف القالب كيفاش داير. اعتبر احتفال، هذا احتفال، هذا عنده عطينا حجره احتفال مبالغا فيه. انا اللي كنعرف المبالغه، اللي كنعرف انا شنو هي المبالغه، بحال مثلا واحد اللاعب سجل هدف وناض دار العاب بهوانيه، دار رقص، ناض شطح، ناض هنئوا صحابو، هادي طاحوا في الارض زرقوا، وهادي داز دقيقة 2 دقائق ديال الاحتفال كافيه. ناض مشى لهاد الكاميرا، صافي الاحتفال سالا، الكره محطوطة في ال centre، الحكم راه واقف في ال centre باش يعطي نقطة الانطلاقه، ياك؟ هو باقي كيدور في الكاميرات، باقي كيهضر مع المشجعين، باقي غادي يمشي على صحابو اللي في ال banc de touche ويعنقهم ويعنقهم واحد بواحد، حتى ولات 7 دقائق و10 دقائق. هنا كتولي مبالغه، هنا بالغتي في الاحتفال. الناس كتستافد دقيقه، ما كيكملوش كاع دقيقه، كيحتى صافي الكره كتلعب، دقيقه، 2 دقائق الكره كتلعب، صافي سالا الهدف، نساه صافي. سمعتي؟ انت 6 دقائق، 7 دقائق وباقي كتحتفل وباقي كتشطح وباقي كتمشي من كاميرا لكاميرا وباقي كتهضر مع الجمهور وغتمشي للدراري صحابك ال banc de touche، درتي 7 دقائق، 10 دقائق، هنا درتي المبالغه، هنا كانت المبالغه. اما تعطي المغاربة حجرك، لعنه الله وعليك، تعطي المغاربة حجرك، لان حنا عندنا مشكل مع السنغال، هو سنغالي، يعني هذاك الخبث. لان شوف، واخا يكون خبيث، ولكن لو كان عارف كاين العقاب حار غيزعزعوا ليه الكيان ديالو ويقدروا يحبسوا ليه ال carrière ديالو، والله ما يقدر يديرها. واخا يكون خبيث غيكبت الخبث ديالو، غيكبتو، ما يقدرش يخرجو، لانه كان عارف المغاربة ما غيزقلوش وما غيرحموهش، ما غيرحموهش. ولو كان عارفها وكانوا سوابق، هذا تعاقب، توقف مدى الحياه، هذا كذا، هذا يخرجوا لي قرار من الفيفا، يقدروا. كاين بزاف ديال الامور، كاين متابعات، ماشي داكشي سايب. هادشي اللي دار راه امتداد ديال داكشي اللي وقع في ال finale، راه امتداد، راه ارتدادات هادي. راه هادشي اللي دار دابا تخيل، هذا راه ارتدادات، امتداد ديال ما وقع في الكان، في ال finale ديال الكان مع السنغال. شفنا الجمهور الهمجي راه هما شوية همج. دابا هادشي من الارتدادات ديالو، عطانا حجرو، يعني عادي. ها هو دابا كيتبرقن بينا، كيتفلى علينا، كيضحك علينا، كيستهزأ بينا، كيزيد باغي يعلم علينا، مازال علم علينا في الملعب امام الملأ، امام العالم، كلشي شاف، علم على المغاربه. دابا بغى يزيد يضحك علينا وبغى يزيد يعلم علينا. قال لك سيدي: ان اقدم اعتذاري الصادق بالاحتفال الذي اعتبر مبالغا فيه. اعتبر مبالغا فيه، اعتبر. حنا ما كان حنا دابا بحال شي واحد قال لك واحد الكلمه، ولكن ديك الكلمة كتحتمل بزاف ديال المعاني، هو ما كيقصدش داك المعنى الخبيث اللي حنا اللي فهمنا. فهمت كيفاش؟ كاين شي كلمات كتكون مطاطيه، كتكون كتحتمل بزاف ديال المعاني. هو قال لنا ديك الكلمه، قال لنا كلمة عادية ولكن هي كتحتمل بزاف ديال المعاني. حنا مكلخين، حنا ناس عندنا نيه سيئه، حنا عندنا نيه سيئه، اعتبرناها بحال طيح بينا. هذا هو اللي كاين. كيقول لك اعتبر مبالغا فيه عقب تسجيلي لهدف في مباراة نهضة بركان والرجاء الرياضي، وأؤكد أن تصرفي لم يكن مقصودا. هو دارها مرة وجوج وثلاثة، قال لك مقصود، قال لك لم يكن مقصودا لأي شخص، كان مجرد تعبير على الانفعال والحماسة وعن روح المحارب التي تحركنا في أرض الملعب. يعني هادشي حماسة بطريقة تظهر الالتزام. هادشي هذا، هاد الحماسة اللي دار، هذه الحماسة تظهر الالتزام والعزيمة. لا اكثر من ذلك. هادشي دابا كيبين لك زعما بانه هو راه جاد في الخدمة ديالو مع نهضة بركان، يعني كيتفلى علينا، كيتفلى علينا، voilà. زيد، وادرك ان هذا التصرف يساء فهمه، وادرك ان هذا التصرف يساء فهمه، يساء فهمه. حنا مكلخين، حنا المغاربة النية ديالنا سيئه، حنا المغاربة النية ديالنا سيئه. المغاربة كلهم هضروا، كلهم راه شفتهم في الفيديو السابق، كلهم الناس مكاعيه. قال لك هادشي هذا يساء فهمه. ما فهمتش حنا، ما فهمتش انا يساء فهمه، ما فهمتش. وملي كتقولي احتفاليه، كاين شي واحد كيحتفل بالعضو الذكري ديالو؟ كاين شي واحد كيحتفل في اللعب؟ حنا كنشوفوا ماشي غير في اللعب، في اي رياضه، في اي رياضه، القفز على الزانه، الوثب الثلاثي، الجري، واش كاين شي لاعب كيحتفل باش يعطي للجمهور حجرو؟ باش تقول لنا اعتذار الصادق بالاحتفال الذي اعتبر مبالغا فيه. هذاك اولا ماشي احتفال، هذاك ماشي احتفال، هذيك اهانه مقصوده للمغاربه، هذاك ماشي احتفال وماشي اعتبر، راه مبين بانه مقصود به هو المغرب، لانك انت سينغالي وحنا عندنا مشكل معكم في النهائي تاع الكان، عطيتينا حجرك، صافي، امور واضحه، امور واضحه، فهمتي؟ وما تجي ثاني في سميتو هذه الكلمة هذه تقول لنا ان هذا التصرف قد يساء فهمه، قد يساء فهمه، وراه كيفاش مفهوم؟ راه حنا فهمناك، حنا فهمناك، حنا فهمناك، حتى داك الشيء اللي درتيه وداك الشيء اللي قلتيه دابا وداك الشيء اللي ما بغيتيش تقولو تصرح به، حنا فهمناك المقصود ديالك. حنا المقصود ديالك هو تهين المغاربة وتعلم على المغاربة في عقر دارنا، في بلادنا، وانت عايش بين ظهرين هذا البلد الشريف، عايش بيناتنا وبغيت تعلم علينا. ما فهمتش باش تعطي اشارات للشعب السنغالي بان نشوف هاد المغاربة كنحتقرهم، انا في سميتو كنحتقرهم في بلادهم، راه ما يسواوش. دابا الجزائريين اش كيقولوا علينا؟ كيقولوا لنا دياتا، حنا ديوتيين، تيقولوا ديما علينا. تيقول لك سير جيب اختك من الخليج، سير جيب اختك من الحقول ديال الفراوله، سير جيب اختك من اسبانيا، سير جيب اختك من قطر، سير جيب اختك من الامارات. اش كيقصدوا بها ملي كيقول لك سير جيب اختك؟ يعني انت ديوتي، انت ديوتي، كتبيع وتشري في العرض ديالك، كتبيع وتشري فيه، ما عندكش مشكل. حنا دياتا. وكاين اللي كيقول لك في سميتو، تيقول لك المغربي الا مشيتي عنده ضيف لدارو كيخيرك، تيقول لك بغيتي المراة ولا بغيتي البنت، زعما ما بغيتي تنعس، انت ضيف عندي، ما بغيتي تنعس، نعطيك مرتي ولا نعطيك بنتي. هما تيقولوا علينا هذا الكلام، والناس اللي عارفين راه عارفين. كيقول المغرب شي عنده كيبغي يكبر بك، تيقول لك بغيتي المراة ولا بغيتي البنت، يعني ديوتيين. دابا ها هو، شوف دابا، شوف شنو هو الديوتي. الديوتي هو اللي ما عندوش كرامة وما عندوش نفس على، وما عندوش نخوه وما عندوش غيره على عرضه، مرتو، اختو، بنتو، حتى بنت بلادو حتى هي كتسمم العرض ديالو، اللي ما كيغيرش عليهم وعلى البنات ديال المسلمين كاملين، اللي ما كيغيرش عليهم راه ما فيش ديك النخوه ديال الاسلام وديال العروبة وديال فيش ديال الرجوله، ما فيش النخوه، ما فيش، كيكونش تكون بارد، عنده كلشي هاني بعدي مني. تبان لي اختو غادي في الطوموبيل باس مع واحد، ما كاينش مشكل، كيقول هو كتحترمني، يعني ما كتجيوش عندي للدار راه كتحترمني. هادو هما الديوتيين. ودابا اللي ما كيغيرش على بلادو اش كيتسمى؟ اللي ما كيغيرش على بلادو يجي واحد يعطي للمغاربة. دابا كاين اللي كيتفرج، اللي كان كيتفرج في التلفازه مع مو، مع نسيبو، كاين اللي كيجالس مع نسيبو كيتفرج، كاين اللي مع عائلته، كاين اللي مشى ضيف في شي مدينة اخرى جالس مع احبابه وكيتفرجوا في الماتش ودير لي بحال. كاين اللي كتكون واحد الجلسة عائليه، عيالات ورجال وعائلة وكيتفرجوا ومعاهم وليدات صغار كيتفرجوا، وانت تعطيهم حجرك. هذه الصورة اللي بغيتي نحطو حنا، البطولة والقدوة للشباب، هذه القدوه، وانت عارف راسك live، عارف راسك مباشر داخل direct، ما كاين ما نقطعو، direct في سميتو داخل البيوت ديال المغاربه. يعني حنا ولينا مباحين. اش بغيت نوصل لكم الاخوان؟ حنا عندنا الثقة في السي فوزي القجع، رجل غيور، رجل وطني حر، ما عندنا ما نقولوا. المغاربة كلهم كيجمعوا على السي فوزي القجع بانه رجل، والناس حاسدين عليه، خصوصا الكراغيل كيحسدون على فوزي القجع، كل ما كرهوش يجنسوه، ياخذوه واحد 5 سنين. انا عندي الثقة فيه انه غادي يضربوا، غادي يمحنوا، غيعذبوا، غيخلي عبره لمن يعتبر، لان المسائل تجاوزت الحدود ديالها، لان المسائل وهاد المسائل المشينه ولا اخلاقيه. والناس هادو اللي كيجيو يلعبوا عندنا ولا عندنا معاهم مشاكل، بحال المصريين، الجزائريين، ودابا ولاو السنغاليين. السنغاليين ما كانش كانوا بخير حتى وقع لنا المشكل تاع ال finale. هادي اش كنقول لكم، هادي من الارتدادات ديال ال finale. خاصنا نضربوا بيد من حديد، بيد من حديد، نشدوا على راسو، نفط على راسو بيد من حديد، نفط على راسو، نعذبو، نقطع عليه من الخلصة السنوية ديالو واحد 40 او 50 او 60 مليون، نقطع عليه، نمحنو في الفلوس، نعذبو في الفلوس، نحبس ليه carrière ديالو، ما يبقاش يلعب هذه البطوله. صافي، هادشي اللي بقى ما يبقاش يلعب، يتوقف. من بعد فسخ العقد، فسخ العقد، فسخ العقد والترحيل ديالو، ماشي فسخ العقد وخليه، وممنوع يتمنع من يلعب في اي فرقه في المغرب من البطولة المغربيه. صافي، ويتم الترحيل ديالو. شنو هو الترحيل؟ راه ماشي هو يخليه هو يمشي يقطع البيي ويسافر، يختار الطيارة ويختار الوقت ويختار. لا، الترحيل هي تهزو بصاكو ديال الطياره، دفعو يطلع الطياره، يمشي في حالاته، ما يختار حتى حاجه. هذا هو الترحيل. السلام عليكم. يعني باش يكون عبره، يكون عبره، خاص يكون واحد العقاب شديد، اقصى ما يمكن يتحط في العقاب، اقصى ما يمكن يتحط في القانون في العقاب، اقصى مد في العقوبة هي خاص نطابق على الخينه هذا، لانه تمادى بزاف، تمادى وبدا كيتمرقن بالمغاربه، كيقول لهم اعتذار الصادق بالاحتفال الذي اعتبر بالاحتفال. كاين شي واحد تيحتفل باش يعطي للجمهور حجرو؟ كاين شي واحد دابا بغيت تهين الجمهور، اش غدير لهم انت دابا؟ دابا ملي كتقول هذا الاحتفال، دابا الا بغيتي تهين الجمهور اش غدير لهم؟ دابا احتفال تعطي الجمهور حجرك، الا بغيتي تهينو اش غدير؟ الا بغيتي تهين الجمهور شنو غادي دير؟ اش غتعطيهم؟ وهذا اعتبر مبالغا فيه، راه مبالغ فيه، راه ماشي هذاك احتفال، هذاك راه اهانه للمغرب، هذيك راه قلة الحياء، هذيك راه حقره، راه ظلم كبير، ظلمتي المغاربه، راه استهزأتي بالمغاربه، راك طيحتي بالمغاربه، راك هنتي المغاربه. المغاربة خاصهم يرجعوا الكرامة ديالهم، خاصهم يرجعوا الثقة في المسؤولين ديال الكره. خاص المسؤولين يضربوا بيد من حديد لهاد الناس هادو، لهاد الاوباش هادو، لهاد الناس المكلخين اللي ما عندهم الاخلاق لا التربيه. voilà. اما باش تقول ان هذا التصرف قد يساء فهمه، كيفاش يساء فهمه؟ تصرف يساء والتهادي هذه الناس كتموت عليها، الناس كتدخل عليها الحبس. دابا في الزنقة واحد دير ليه بحال هكاك، يجي يدير لك بحال هكاك، تكون خاصم معاه ولا كتناقش معاه ويجي يدير لك هذيك الحركه، تقدر تضربو وتقتلو، ضربو طاح مات. انت مشيتي في واحد 15 20 سنة عبد الضحك. الناس راه بسبب بالمعيوره، بالسبان كتصدق طيحه روح، هي بسبه كيضربوا ضربه هو ما قاصدش يقتلو، عاد ضربو كيصدق طاح مات، كيصدق غادي السيد بسبب المعيوره غادي بواحد 16 17 سنه. تعطيني حجرك. لا حول ولا قوة الا بالله. اخوان، كنكتفيو بهذا القدر. عاشت المملكة المغربيه، عاش شعبها الابي. الله ينصر سيدنا وخلي تاج فوق راس كل مغربي، هو الملاذ الامن للمغاربه. الملك محمد السادس هو الملاذ الامن للمغاربه. كان معكم خوكم حميد، والصحراء صحراء مغربية الى ان يرث الله الارض وما عليها. كان معكم خوكم حميد، وتحية للجمهور المغربي، وتحية للاخوان المغاربة في جميع اقطار العالم. الله يعاونكم. اخوان المغاربه، عطيونا الراي ديالكم في التعاليق، انا كنجاوب على التعاليق. عطيونا الراي ديالكم في هذا الشيء في التعاليق، وما تبخلوش بواحد ال like، واللي مازال ما مشتركش هذه الفرصة ديالك باش تشترك وتستاسيوني هنا في هذه القناه. تبارك الله عليكم.